البلد كله على كف عفريت. فترة إضافية لتوصل إلى إقرار قانون انتخابات. بالنهاية في ظرف معين. المنطقة اليوم بعين العاصفة. المطلوب الآن أن نطوي ملف الانتخابات النيابية. هل اقتنعت بأسباب تمديد النواب لأنفسهم؟ ناطرين جواباتكم، سجلوها صوت وصورة واعملوا لها upload على hidepark.tv/lbci. الأجوبة بتشوفوها بكرة بنشرة الأخبار.